السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موسطا كيتشن. اليوم راح نقدم لكم تحليات جد رائعة، يعني من أكثر التحليات اللي عجبوني بزاف. اللي هي حلوى تريليتشي تركية ولا تريس ليتشيس، يعني هي اسم إسباني. لكن هذه التحليات تاع الترك هما اللي اخترعوها. وكاين وصفة واحدة أخرى سموها تانيك تريس ليتشيس تاع وصفة لاتينية تانيك. من بعد إن شاء الله راح نشاركها معاكم. هذه الوصفه برك الديفيرونس بيناتهم، هذه فيها كراميل الاخرى لا. اول حاجه نبداو بها نخلطوا 3 حبات بيض مع كاس قل تاع سكر. كما شفتوا السكر هنا نضيفوه تدريجيا ونخلطوه مليح بالباتر، ولا كان عندكم بيتر تقدروا تخلطوا ثاني بالبيترا ليسونسيال حتى القوام تاع هذيك البيض والسكر يولي عندنا رغوي، والاصفر ما يوليش هكا اصفر، يولي اصفر فاتح كما تشوفوا راح الابيض. من بعد نروحوا نزيدوا عليهم كاس تاع فرينه تدريجيا، ما نديرهمش دفعه واحده. انا درت يعني قسمت على 3 خطرات، كل خطره نغربل ونخلط نغربل ونخلط حتى لكملت كميه تاع الفرينه تاعي. زدت عليهم باكي تاع خماره تاع 10 غرام وقرصه ملح. كما راكم تشوفوا نخلطوهم هكا، نغربلوهم بالصفايه، ما نديروهاش فرينه ديريكت باش ما تكونش عندكم تكتلات في العجينه تاعكم. يعني هذه الوصفة اقتصادية 100%. الكيكة هذه اقتصادية، فيها 3 مكونات برك كيما شفتوا: البيض والسكر والفرينة، هذا مكان، وهذاك الساشي تاع خمارة برك. بعد نخلطوهم مليح من الفوق من تحت للفوق، ما تضربوش. تخلطوا هذيك شغل من تخلطوا عفوك تخلطوا باش البيض تاعكم ما يطيح لكمش، باسكو كاع هذيك اللي طلعناه بالباتر مش باغيينها من بعد يطيح لنا في دقيقة. كما قلت لكم قسمت الفرينه تاعي على 3 خطرات وبديت نخلط. صدقوني هاد الكيكه من اروع الكيكات اللي جربتهم في حياتي، هذه لازم تجربوها، يعني تجي مشربه شابه بزاف. على سموها تريس ليتشيس باسكو تريس اللي هي 3 كما تعرفوها باللغه الاسبانيه، وليتشيس يعني ليتشي هو حليب، وليتشيس يعني في الجمع. يقولها تريس ليتشيس هما في الوصفه هذه، يعني في الوصفه الاسبانيه يخدموا ب3 مكونات تاع حليب، يعني 3 انواع تاع حليب، على هذيك يقولها حليب. وهذا الكيكه ما يجي فيها لا زيت لا زبده لا والو كيما شفتوا. يعني يجي هذه المكونات فقط، والطراوه تاعها من تستمدها من الحليب، يعني من بعد راح نسقوها بالحليب. ومكون واحد اخر راح تشوفوه معايا شويه هكا. هنايا درت مول تاع 20 على 20 كما راكم تشوفوا مربع الشكل. من بعد درت عليه بابي كويسون باش ما يلصقليش، ونفرغوا الخليط تاعنا ندخلوه يعني في الفرن بحوالي 10 ندي معايا حتى لواحد 15 دقيقه هكا. صا ديبون نتوما تانيك حتى على حسب الفرن تاعكم. تخبطوا هكا شويه السني تاعكم باش هذاك الفقاعه تاعها يخرجوا. بعد قلت لكم نطيبوه في الكوشه. بعد ما نخرجوه نخلوه شويه يبرد، يعني ماشي يبرد كاع، يكون دافي. هنا استعملت نص لتر تحليب باش نسقي الكيكه، وهنا عندي نص كاس تاع كريمه سائله. بون هذه لا كريم فريش اللي انا خدمت بها، كانت شويه ثقيله، يعني خدمت بتاع القرعه. وزدت عليهم عفوا مغرفه كبيره تاع السكر، نخلطوهم مليح كما راكم تشوفوا. هنا الكيكه تاعي بعد ما طابت، شوفوا كيفاه تجي. كاش تعرفوها طابت ندخلوا فيها عود تاع سنان ولا ندخلوا فيها خدمي، كي يخرج لنا ناشف نعرفوا الكيكه تاعنا راهي طايبه. من بعد نروحوا نقلبوها كما ديروا الاتراك، يعني نديروا على طريقه الاتراك، باسكو هذه وصفه تركيه كما قلت لكم. قلبتها، من بعد قلعت لها ورقه طهي كما راكم تلاحظوا معايا. من بعد راح نقلبها كيما شتو. بعد ما قلبتها راح نرجعها كيما راهي، ما نعاودش نرجعها الجهه الزاوجه، نقلبها على ظهرها ونسقيها. كيما قلت لكم الكريمه السائله ماذا بيا تخدموا بهذيك تاع هوبلا، ولا كاين ماركه الزوجه مانيش عاقله عليهم دي سونسيل، كاين زوج تاع لي مارك شابين. انا اللي خدمت بها هي تاع لومبرانت. قاعد طلعوها نقولوا احنا بالباتر، ولا زعما تبغوا تخدموا بها طلعوها بالباتر، تطلع ماشي ما تطلعش بصح تقعد لكم توجور خفيفه. على هذيك ننصحكم تخدموا بهوبلا ولا لا مارك الزوجه، شغل يجي لابو تاعها بيضه بالروز، مانيش عاقله عليها نيشان، على اسمها نيشان. هذه اللي خدمت بها قعدت لي شويه شغل خلت لي تكتوله شويه في هذا الخليط. كيما شفتوا انا الكيكه تاعي بعد ما قلبتها حطيتها كيما راهي على ظهرها، ومن بعد رحت سقيتها كميه كامله. ما تحاولوش يعني تنقصوا الكميه تاع الحليب ولا تقولوا سي بون راهي مشربه بزاف، بالعكس
هذه الكيكه ممكن ما ديروش كميه تاع حليب كيما راهي، راح تجيكم كيكه تاعكم ناشفه. يعني من الضروري انكم تشمخوها، تستعملوا كامل كميه تاع حليب ياكم تشهدوا فيها في الوصفه. كيما شفتوا هنا قلت لكم لا كريم فريش تاعي كان فيها شويه تكتلات، خا شويه ثقيله تاع القرعه. نتوما لا خدمتوا بالاخرى غتجيكم ليكيد كومبلي. من بعد نخلوها تشرب مليح، يعني ما نتقلقوش عليها، خلوها تشرب غايه هذيك الحليب باش كي نجيو نديرها لا كريم شونتيي ما تقبلناش. طلعت هنايا كاس تاع حليب مع كاس تاع كريم شونتيي. تقدروا ديروا الماء بارد، بصح من الاحسن ديروا الحليب يكون فري فري بارد، يعني يكون رايح للكونجلي بارد باش يطلع لكم لا كريم تاعكم. نبداو كل خطره نزيد الحليب ونخلط، نزيد حتى نتحصل على كريمه تكون شويه كثيفه. انا كي درت كاس كومبلي خرجت لي شويه خفيفه، يعني ماشي بزاف. تقدروا نتوما تستعملوش كاس كومبلي، ديروا غير نصه ولا حتى توليكم هكا قوام تاعها كثيف، يعني تكون شويه ثقيله. انا جاتني شويه خفيفه بصح معليش. من بعد الكميه غادي يبقى لكم منها شويه، يعني الا كان عندكم شويه سني كبير على هذا، نقولوا حنا بالسنتيمتر فايت شويه على هذا، ممكن الكريمه تاعكم ما يبقى لكمش هكا. تقدروا نتوما ديروا كاس قل 4 ولا باش تتفاداو ما يبقى لكمش هذيك الكميه. هاد الكميه من بعد اللي غادي تبقى لي راح نزين بها من الفوق على شكل خطوط كيما نديروا الملفاي كيما شفتوا في البدايه تاع الفيديو. نديروا الطبقه تاع لا كريم شونتيي كيما راكم تلاحظوا. هنايا كاين اللي يبغي يدير لا كريم فريش، شديروا طلعوا لا كريم فريش تاعكم، تزيدوا عليها لافاني ومغرفه تاع السكر. الا لا كريم فريش تاعكم كانت صامته ماشي حلوه، باسكو كاين اللي ما تجيش فيها السكر، ديروا لها نتوما شويه سكر شويه لافاني، طلعوهم مليح. كي تشوفوا هذوك التموجات بداو يبانوا في التخلط تاعكم، ملي تكون تخلطوها بالباتر تحبسوا صيبه ما تزيدوش، سينو تولي لكم على شكل زبده. انا اختاريت ندير لا كريم شونتيي. نتوما اللي بغيتو ديروا كريم فريش يبقى لكم اختيار. هنا السطح تاعنا نسقموه مليح، ما نديروش جهه طالعه وجهه مهوده، يعني حاولوا تسقموها مليح، ديروها على شكل مستوي من كل الجهات. من بعد نجيبو هناك شغل كود بات ولا حاجه مسطحه هكا باش تعاوننا نسقموا سطح الكيكه تاعنا. وهذه اللي بقات لي راح نزين بها من الفوق. من بعد نروح اخر طبقه نروح نوجدوها اللي هي تاع صوص الكراميل. درت كاس قل 4 تاع سكر كما شفتوا، ديره في كاسرونه تكون شويه غامقه، قرعوا له هكا يذوب، ما نخربوش فيه، قرعوا له حتى يذوب. كي يبدا يذوب نبداو نخلطوا فيه ملعقه خشبيه ولا فوي كما تبغوا نتوما، خلطوه حتى يذوب هذاك السكر عفوا. من بعد روحوا نزيدوا له باقي المكونات. هنا الكرام تاعكم تقدروا تخلوه ينحرق شويه على هكا، يعني لا كولر تاعه شويه فونسي تولي على هكا. انا اختاريت نخليه كيما هكا شويه كلير، نتوما تبغوا تخلوه فونسي بس ماشي حتى ينحرق لكم باسكو يطلق لكم مروره. من بعد زدت عليهم مغرفه ونص تاع زبده، مغرفه من الكبيره، مغرفه تاع ماكله، خلطوهم مليح حتى كامل هذيك الزبده تذوب لنا. بعد ما تذوب هذيك الزبده راح نزيد عليهم كاس تاع كريمه سائله. وهذه لا كريم فريش قلت لكم تاع القرعه اللي درتها كشغل جايه شويه خفيفه، مام كشغل جايه شويه مزيته، سما مش كيما جاي هوبلا وكاع. باسكو لا كريم تاع هاد لاصوص كراميل من خلطتها كشغل حسيتها شويه طريه، من بردت ما جاتنيش كيما ديروها بلا كريم فريش الاخرى، كان فاهمين. بعد نخلطوا عليهم هذيك لا كريم فريش ونخلطوه بالخف ما نطقلوش. في الاولى كيما شفتوا من درت لا كريم فريش في لاصوص كراميل شغل تحسوا الشكل تاعها شغل تقولوا هذا صايم ما غاديش تولي كيما كانت ولا تصيبوا تخافوا منها ولا حاجه، لا نورمال. تقعدوا تخلطوا فيها تخلطوا حتى تحصلوا على قوام يكون سائل. من بعد باش نكسروا هذيك الحلاوه تاع الكراميل، كما تعرفوا الكراميل يجي حلو بزاف، درت قرصه تاع ملح وخلطتهم مليح. من بعد راح نخليهم يبردوا، يعني نخلي لاصوص تاعي تبرد غايه، ماشي تبرد غايه، يعني كي نقول لكم خلوها تدفى شويه. علاش تخلوها تدفى؟ باسكو هي اخر طبقه حنديروها فوق لا كريم شونتيي، سما كون ديروها حاميه راح تخسر لكم كامل هذيك لا كريم شونتيي اللي درتوها. على هذيك من الضروري انها يعني تدفى لكم شويه. بعد ما تفات لا كريم لاصوص كراميل تاعي عفوا كيما راكم تشوفوا، لا كريم شونتي تاني بردت، كنت مخليتها نص ساعه في الكونجيلاتور، خلوها تبرد غايه تكذب روحها، ما تقلقوش عليها. من بعد ديروا لاصوص كراميل تاعكم من الفوق.
باش كيديروها هكاك شغل يعني براسك دافيه، منها تعاونكم في الخدمه، ومنها تانيك ما تذوبلكمش لا كريم شونتيي تاعكم. سقموها كيما هكا بسباتول هكا تاع هذا الحديد كيما راكم تشوفوا، ونعاودوا تانيك بعد ما نزينوها نكملوا ندخلوها الكونجيلاتور. انا دخلتها واحد ربع ساعه هكا باسكو كان عندنا ضياف، وكنت باغي نخرجها بالخف ما طوكش نخليها اكثر. بصح نتوما كل ما خليتوها اكثر في الثلاجه تبرد، كل ما زادت بنانت اكثر واكثر. انا صحت لي غدوه من داك الطرف، لقيته في الفريجيدار رحت كليته، يعني جات بنينه على اللي كانت في النهار الاول كي كليتو. من بعد هذيك لا كريم شونتيي اللي شفتوها كانت بقات لي نزينوها شغل كيما الميلفاي، ديروا هكا خطوطه، وبين هذيك الخطوطه حاولوا تخلوا مسافه بيناتهم تكون متساويه، يعني تقريبا حاولوا كيفاش ديروا التساوي بيناتهم. من بعد بين كل خط وخط نزيد خط واحد اخر. من بعد نروحوا نجيبوا عود هكا تاع خشب ولا تاع كوردون هذوك. من بعد نروحوا نديروها كيما الميلفاي كيما راكم تشوفوا، وندخلوها الكونجيلاتور تقدر بروحها. من بعد نروحوا نسيبارو هذاك الجوانب بالخدمي، وروحوا نقسموها مكعبات. انا قسمتها على 9 قطع، نتوما كيما تبغوا. يعني هي من احسن القطعه هذه تكون كبيره، تجي كيما هكا تجي كبيره وتجي شابه. وهذا الكيكه تحملكم وجهكم، يعني شفتوا لو كان عندكم ضياف ننصحكم انكم تجربوها، شفتوا في فصل الصيف. يعني تجي من اروع الكيكات صدقوني، تجي مشربه مشربه، تحسوش كاع بها كي تفوت، يعني تضربوا مغرفه مغرفه حتى ما تحسوش بها كاع كي كملت. شوفوا كيفاه الله يبارك كيفاه تجي خفيفه. دوك نوريكم كيفاه تجي شربه داك الحليب. هذاك الحليب ما تخافوش منه، هي اصلا اسمها كيكه الحليب، يعني اسم على مسمى كما يقولوا. شوفوا انا غير تحطوا الفرشيطه تاعكم تهود تمتم. شوف كيفاه تجي مشربه الله يبارك، تجي بنينه. ننصحكم انكم تجربوها. شوفوا القوام تاعها كيفاه يجي خفيف. وغدا ما من داك تاني كاع تخليها في الفريجيدار تصبح بنينه اكثر من اللي كانت. هذه هي الوصفه تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم الوصفه ما تنساوش تخلوا لي جيم تعليق تشجعوني فيه باش نواصل المحتوى تاعي ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.